محتارين بهالعطلة الشتوية وين ولادكن حيقضوا وقتهم؟ أغلب الولاد حيتنافسوا مين رح يقعد وقت أطول عالتليفون. عم بتفتشوا على مكان آمن لولادكن؟ الحل أكيد عند Small but Mighty. رح نعمل لهم activities بيكتسبوا من خلالها مهارات عديدة. رح يتعرفوا على أصحاب جداد ويقضوا معنا وقت ممتع مفيد ومسلي بذات الوقت. تحت إشراف فريق عمل عنده خبرة سنين بهذا المجال. وفي عنا حبيبي، أكيد كل المواضيع تحت إشرافنا ومدروسة. كات، شو عم تعمل كات؟ شو عم تعمل كات يا عمر؟ ايه ايه يا سلام. ايه عم تعجن العجينة، تعمل باستا. لتحجزوا لل winter camp لأولادكم تواصلوا معنا على 76 844 690. الأماكن محدودة، لحقوا حالكم. وعشان السعر هو بس ب100 دولار. حيقضوا معنا الأولاد من 24/12 لغاية 6/1. إذا بتحبوا تحطوا ابنكم يومي عنا هيدي ال option بس ب20 دولار. مع Small but Mighty ال winter camp معنا أحلى.